السلام عليكم ورحمة الله. بنرحب بكم في قناة المعلم المحترف، وإن شاء الله النهاردة هنشرح كيفية حذف الصوت من أي شريحة في الباوربوينت، عشان دي فيها مشكلة عند بعض الناس بطريقة سهلة ويسيرة إن شاء الله. أولا هنضغط على الشريحة المراد حذف الصوت منها، خلاص، وهختار من الأوبشن بتاع الحركات أهو، إن كان بالعربي أو بالإنجليزي. تابع معايا هنا في اللغة العربية مكتوب حركات، خلاص، واضغط هنا هيطلع لي الجدول هذا، خلاص. هضغط هنا على السهم اللي هيفتح لي الجدول، اختار رقم 4 اللي هي خصائص، اختار بدون صوت. رقم 4 واختار بدون صوت، لو في صوت اختار بدون صوت واوكي. رقم 4 بدون صوت. هدخل على الشريحة الثانية برضه نفس الخطوات اللي انا عملتها، بدون صوت. نفس الشريحة هي بدون صوت. اوكي كده عند الشريحة تم حذف الصوت منها، وهنشوف عمل ان شاء الله. اشوف الشريحة طالعة بدون اي صوت، بدون اي صوت. ان شاء الله يكون الشرح استفدتوا منه، واللي يستفيد من الشرح ينشره وتعم الفائدة على الآخرين. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.